ومهما قرأت ومهما رجعت سيبقى الكبير كبير. ما ديالي هو هذه راه الرجاء العالمي، فهمتي؟ راه الرجاء هذه راه ال drapeau هذا. يعني ذاك الماتش قبل مع الاهلي يعني كانوا شي حركات زعما قلت الدراري طلبوا الله يهديهم، فهمتي؟ داكشي اللي عمل معاهم، فهمتي؟ بكل صراحة الله يحفظه، فهمتي؟ يعني داكشي يعني في محله. يعني الرجاء راه فرقه كبيرة وهذه خص نحترموا ال drapeau مثلا هذه، وداكشي ما كان شي عالم تصنتوا المدرب مثلا واللي خاصها شي حاجة كلشي كاين. راه الرجاء هذه راه الرجاء ديال حميد بهيج وبهيجه وعليوات ايام تيكي تاك، راه الرجاء هذه. يعني اللعابه راه تذكر معاهم داكشي موضوع زوين، فهمتي؟ اللعاب هو يحضر راسو يلعب الكره، راه الرجاء هذه داكشي ديال هكا ولا هكا ولا يديروا نقابة على هذا groupe بوحدو ولا هذه وهذه. يبغى يلعب يلعب، ما بغاش يلعب الله يعاوني يعاونك. هذه هي اللي فهمنا من هاد النقاط اللي قال لهم هو، فهمتي؟ قال لهم الفلوس اللي خصها شي حاجة، فهمتي؟ كيتسال شي حاجة نعطيها ليه، فهمتي؟ واللعابه يتصنتوا للمدرب، وهذه باش تكون الرجاء مزيانه. خصنا نتلاحموا الجمهور، ما نبقاوش مفرقين عاوتاني هذا هنا هذا هنا ويبدوا عليك الفيسبوك كيجبنا الصداع، فهمتي؟ كاين واحد فئة دابا ماشي رجاوي كيبدا يجبدوا فيها وحنا كنسرحوا معاه. بغيت الجمهور تا هو يتحدوا، الرجاء يتحدوا، الله يخليها محجوب بن صديق. شنو الرجاء؟ هو اتحاد، اتحاد قوة. الرجاء من زمان قال محجوب بن صديق اتحاد قوة. حنا الرجاء خصنا نتحدوا كجمهور كمسيرين كهذه، وراه ان شاء الله غتبان غتكون الرجاء ان شاء الله وصل العالمية وهذه ونرجعوا. وديقه بكل صراحة هو ديال هذا الرجل المرحلة، وما بغاوش اخرين، فهمتي؟ ما بغاوش يكون هو، بغا يديروا حسبان، فهمتي؟ راه القجاع ولا الاخرين، فهمتي؟ بغا يديروا حسبان بكل صراحة، حيت ال dossier، حيت بودريقه عنده الدواسه ديالو من 2014 بكل صراحة. وهادشي اللي قال بودريقه، فهمتي؟ راه حنا معاه الله يحفظو لينا، فهمتي؟ وين الرجاء ترجع فعلا دار اخطاء عفوية مثلا وقعات، فهمتي؟ الى اخره. وهي العقلية ديالو مثلا مشى مع الحب ديال الرجاء، جيب هذا جيب هذا جيب هذا، هذا هجوج جحجوح هذا قديوي جاب اللعابه بالفلوس، فهمتي؟ ما عمل والو، فهمتي؟ يعني كل الناس ما ساعدوش، تيقولوا بودريقه غرقها، ما غرق والو، بودريقه كيبغي الفرقة. باش نشوفوا العالمية ولا الاكاديمية ولا الشيء اللي جاب هو، فهمتي؟ خنا القصر عند الملك، فهمتي؟ شوفوا الانجازات ديالو، فهمتي؟ ما نشوفوش هذا الشيء ديالو. المهم الله يكمل عليه، وبغينا هاد اللعابه هاد النقطة يعطيهم المدير الرئيس دابا، فهمتي؟ الكلمة قال لهم يكونوا يعرفوا ال drapeau ديال الرجاء وهذه يكون الخير، وديما ديما الرجاء العالمي. بالنسبة للتعليقات ديال او الندوة الصحفية ديال السي بودريقه، كنتمنى يكون اصلاح الاخطاء ديالو وعلى قد الكلمة ديالو، يعني داكشي اللي قالو يوفى به. يقدر يمشي معاه، حيت الرجاء متاخرة بزاف، كانت عاطيه واحد الفرصة بزاف وكانت كتلعب مزيان، فهمتي؟ وكان اللعابه ديالها كيلعبوا. اما دابا ماشي هذا المدرب اللي كاين فيها دابا ما محركش الكره مزيان وما عرفش كيفاش يلعب، فهمتي؟ ما عرفش كيفاش يدرب المدربين اللعابه، فهمتي؟ بودريقه مزيان على بدراوي شوية quand même، فهمتي؟ كيعرف يتصرف مع اللعابه وكيعرف يدوي معاهم وكيعرف كيفاش يجلب ليه اللعابه باش يفهموا على الخطة ديالو اللي كاينه في الدماغ، باش يعرف كيفاش يلعب، باش يلعبوا، باش يحركوا الكره، باش يربحوا. ال message ديالي لبودريقه هو بانه خاص يدرب اللعابه مزيان ويعرف كيفاش يتفاهم معاهم باش نلعبوا مزيان، والراجل راه ضروري في الحب ديالنا في القلب. ومهما قرأت ومهما رجعت سيبقى الكبير كبير.